سرطان الثدي الخفي او الاوكلت بريست كانسر ده نوع من انواع سرطانات الثدي بنكتشفها بالصدفه عن طريق ان الحاله بتكون بتعمل اشعه دوريه للاطمئنان، او بيبقى عندها اي شكوى وجع او اي حاجه في الثدي، شكوى عاديه، وبنعمل الاشعه بنكتشف فيها وجود غدد لمفاويه متضخمه شكلها مش طبيعي، او شكلها مش التضخم الالتهابي اللي مش هنقلق منه، بيبقى شكلها مقلق. وممكن كمان نكتشفه عن طريق ان المريضه حست كتله او غده لمفاويه تحت الابط، وبتيجي تشتكي من ان في كتله تحت الابط، ونعمل الاشعه نلاقي الغده الليمفاويه المتضخمه ديت. بيبقى فيها الشك ان هي تبقى يا اما ورم من الثدي لسه ما اكتشفناهوش بالاشعه العاديه بتاعت الثدي وبعت للغدد الليمفاويه، او بيبقى ورم سرطاني او ورم خبيث في الغدد الليمفاويه اللي هو بنسميه الليمفوما. فبالتالي احنا بيبقى لازم نشخص الكتله دي نوعها ايه. بنطلب اول حاجه رنين مغناطيسي على الثدي، عشان لو كان في كتله ما ظهرتش في الماموجرام، وده وارد بنسبه 10 ل 15%، بيبان في الرنين المغناطيسي. فساعتها لو الرنين المغناطيسي قال لي ان في كتله صغيره جدا، هي دي بيبقى الاهم ان احنا ناخد منها العينه، ثم ناخد عينه من الغده الليمفاويه. لكن لو ما لقيناش حاجه في الرنين مش بنقول خلاص كده تمام الدنيا تمام، لا، بيبقى لازم ناخد العينه من الغده الليمفاويه اللي تحت الابط عشان نبتدي نعرف دي غده عاديه ولا ورم من الثدي ولا ورم في الغدد الليمفاويه. طيب، طلع لنا ان العينه فيها ورم خبيث في الثدي، بنعمل عليه تحليل دلالات هرمونات، وطبعا العينه بتبقى عينه بابره قطعه عشان نقدر نعمل عليها تحليل دلالات الهرمونات لو طلع ورم غير حميد او ورم خبيث. بنعمل عليها تحليل دلالات الهرمونات اللي هو الاي ار والبي ار والهير2، وده بيعرفني اكتر اذا كانت الورم ده من الثدي او البرايمري بتاعه او الاساسي بتاعه جاي من الثدي وبعت للغدد، ولا ده جاي من مكان تاني ووصل للغدد الليمفاويه. لما بيطلع التحليل وبيثبت لنا ان هو نوع من الثدي ولكن مش لاقيين الاساسي بتاعه من الثدي، بنعمل فحوصات نكتشف بيها اذا كان الورم ده منتشر في اي جزء تاني من الجسم، زي الاشعه المقطعيه على الصدر والبطن والحوض، او ممكن كمان نعمل مسح ذري على الجسم اللي هو بيت سكان او بيت سي تي، عشان نتاكد ان مفيش اي اورام تانيه في حته تانيه هي اللي بعتت للغدد الليمفاويه، وده بياكد اكتر ان الاساس بتاع الورم ده من الثدي. وبعد ما بنعمل الفحوصات كامله، بيبقى القرار في اغلب الحالات ديت ان احنا نعمل ناخد كيماوي الاول نصغر بيه الغدد الليمفاويه، ثم نتجه للجراحه. والجراحه هنا بتبقى طريقتين. الاول كانوا 3 طرق، في طريقه منهم اتلغت تماما اللي هي نشيل الجزء الابر اوتر او الربع الفوق ناحيه بره من الثدي مع الغدد الليمفاويه، او نشيل الثدي كاملا مع الغدد الليمفاويه، او نشيل الغدد الليمفاويه بس ونحافظ على الثدي ونديله اشعاع. اول طريقه اللي احنا نشيل بيها الربع اللي فوق من بره في الثدي دي اتلغت تماما وما بقتش موجوده. يبقى دلوقتي الحلين ان احنا يا اما نستأصل الثدي كاملا مع الغدد الليمفاويه، يا اما نستأصل الغدد الليمفاويه فقط وناخد اشعاع على الثدي. وده تحسبا ان لازم المريضه تبقى عارفه انها لو اختارت الحل الثاني انها تحافظ على الثدي وتشيل الغدد الليمفاويه فقط، بيبقى في احتماليه ان الورم اللي كان موجود وما احنا ما اكتشفناهوش بالاشعه العاديه والماموجرام والرنين بيبقى وارد يظهر في اي وقت تاني. لكن لو شلنا الثدي كاملا بيبقى خدنا معانا الاحتياط ان احنا ما يبقاش في حاجه ما اكتشفناهاش دلوقتي وتعبر عن نفسها فيما بعد. سرطان الثدي الخفي او الاوكلت بريست كانسر نوع موجود وبنشوفه بكثره في الاماكن المتخصصه في الثدي فقط. لازم لما نحس بكتله تحت الابط ما نسكتش عليها ونقول ده حيل او غده لمفاويه، لازم نروح لدكتور جراحه ثدي متخصص عشان يشخصنا صح، ولو في اي قلق نتعامل معاه صح. عادي جدا ان هو يبقى التهاب وانا اتاخر في علاجه شويه عشان خدت وقت في الفحوصات، مش هنخسر حاجه. لكن لو هو كانسر واحنا اتاخرنا في علاجه على اساس ان ده التهاب وعمالين ناخد مضادات حيويه ونتاخر في العلاج، هنندم ونقول يا ريتنا كنا خدنا احتياطاتنا من الاول. يا رب اكون افدتكم. كان معاكم دكتوره ساره زيتون، استشاري جراحات اورام الثدي التجميليه. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب عشان تعرفوا اكتر عن اورام الثدي.